البنات، شوفوا، غادي ندير معكم فيديو ما غاديش ندير فيه شي حاجة من غير انني غادي نقول لكم غادي نجرب الماكينة مع اصعب الطبايع، داكشي تاع الكيسان، داكشي كنغسلو فيها الطبيصلات، داكشي عادي، كلشي كيخرج كيشعل هكا كيدير. دابا غادي نجرب اختي مع الحريره ديالنا ديال رمضان. الحريره اختي، غادي نشوفوا هاد الحريره هادي واش غادي تخرج. انتم شوفوا معايا، شوفوا، والله ما غادي نزيد ما غادي نقص. انا غادي نديرهم يتغسلوا يعني الشكل النهائي ديالهم غادي نشاركو معكم وغادي نشوفوهم كيفاش غادي يخرجوا. بالنسبة les moules ديال الكراتان كيخرجوا. ها انتم الطبيصلات، شوفوا ال moule ديال الكراتان، ماشي نقول لكم تدخلوه محروق وعامر وداكشي ويخرج، راه ما يخرجش لكم، خصكم تحكوه نتوما. دابا تنعمرها مزيان، عاد غادي نخدمها. قلت لكم اهم حاجة عندي انا رمضان هو اهم حاجة عندي. علاش خديتها؟ باش تعاوني في رمضان بزاف. الايام العادية راه الناس كيكونوا عاديين، هادشي ديال الحريره هو اللي كيفقس. غنشوفوا واش غادي تخرج، واش غتخرجهم ليا. ايوا انا اختي رجعت معكم من بعد ما تغسلوا المويعنات. شوفوا يا البنات، اقسم بالله العلي العظيم حتى خرجوا كيشعلوا. الصراحة انا يعني اول مرة غادي نغسل فيها الزليفه ديال الحريره، وبكل صراحة راكم عارفين الماكينة ديال المواعن كتنفعنا في رمضان اكثر حاجة في رمضان، لانه كيكونوا المواعن كثار، وراكم عارفين الوقفة كتكون كثيرة في المطبخ، كنعياو. راها غادي تنقص عليكم 90% ديال التماره. وانا راه الماكينة باقا جديدة عندي، يعني باقا يلاه اول مرة غادي نغسل فيها الزليف ديال الحريره، والصراحة عجبتني النتيجه. اللي ما عندهاش ماكينة ديال المواعن البنات، والله غير زعما خذوها، راه كتنقص عليكم واحد التماره يعني كيبقى لكم الوقت بزاف. الصراحة ماكينة المواعن شي حاجة مهمة في الدار، وانا عجبتني النتيجة بكل صراحه.